Vulnerability lies in allowing ourselves to be in a state of weakness and to accept your emotions without judgment. هلا، حياكم الله. النهاردة أول يوم ليا في 25 ومتحمسة جدا الحقيقة، وفكرت إن أنا أتكلم في validation علشان الموضوع ده أنا دورت كتير على فيديوز ليه وحتى بالإنجليش حاجات بسيطة قوي، فجمعت شوية حاجات نتكلم فيها النهاردة. أول حاجة محتاجين نفهم يعني إيه validation. إن أنا أقول له إن ده موجود، إن أنا أعترف بالحاجة اللي موجودة. وفي السياق اللي احنا هنتكلم فيه النهاردة سياق المشاعر، ان انا اقول لحد ان انت مشاعرك مقبولة ومفهومة في سياق تجربتك، من غير ما احكم عليه ومن غير ما احاول اغير مشاعره او اصلح اللي هو بيمر بيه، ومن غير ما انفي. يعني كتير بنسمع اشكال للانفاليديشن او لعدم التقدير وعدم الاعتراف، زي انت مكبر الموضوع، انت حساس بزيادة، بطل عبط، شد حيلك، احمد ربنا، او اضحك على مشاعر الشخص اللي هو حاسسها. كل دي اشكال للانكار المشاعر او عدم الاعتراف بيها. الانسان عنده جهاز عصبي اجتماعي، فلما المشاعر بتتشاف وتتسمع الانسان بيهدى وبيسيب وضع الدفاع، وبيصبح اكثر قدرة واكثر مرونة ان هو ينفتح ويسمع ويكون قادر يستقبل. لانه زي ما قلنا في الحلقة اللي فاتت، الاماجدلا او مركز التهديد في المخ بيهدى، فبيكون قادر اكتر ان هو يتفاعل ويتعامل. طيب مين اللي محتاج الفاليديشن؟ كل جنس بني ادم. كل جنس بني ادم محتاجين فاليديشن، من اول البيبي اللي عمل شكل بالمكعبات وعايز ماما تسقف له، لحد رئيس الجمهورية اللي ألقى خطاب وعايز زوجته تكون فخورة بيه. فمش عيب إن احنا نحتاج فاليديشن أو نحس إن احنا محتاجين فاليديشن، حتى لو احنا كبار وشحوطة زي ما احنا كده. ايه اللي بيحصل؟ إنه مجتمعيا متربيين ومتعودين على القسوة والقوة، وإن احنا نبطل دلع، لازم تشد حيلنا عشان الدنيا ما تكسرناش. فما فيش سبيس كافية ان الانسان يحس فيها ويتقدر ومشاعره تتشاف وتتفهم والحاجات الجميلة دي. فده مجتمع مريض متربي على البقاء والتحمل والكتمان. مفيش في الاوبشنز ان احنا نفهم ونحس ونعبر، ده مش موجود. كأن في رسالة ضمنية كده بتوصل لنا ان انت ما ينفعش تحس، او ان ده خطر بشكل ما، فنبتدي نقفل على مشاعرنا ولا كأنها موجودة، تطفح في وشنا في الاخر وبتبهدلنا. يعني لما بنكبر في بيت او في مؤسسات تربوية المفروض وما نحصلش على الفاليديشن اللي احنا محتاجينه، ما نحسش ان احنا متقدرين ومفهومين كفاية، بنطلع نجري ورا اي حد يدينا فاليديشن، اي حد يقول لي انت مهم، انا هبيع لك نفسي مقابل ان انا اسمع ان انت مهم، او ان انا اكسر حدودي وابتدي اخد الفاليديشن من اشخاص غير امنة ومش موضع ثقة، بس لمجرد ان انا محتاجه. عارفين لما حد جعان قوي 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 قوي، فهو هيدور على اي اكل عشان هو جعان قوي، مش هيفكر الاكل ده نضيف ولا لا، الاكل ده صحي ولا لا، هو بس محتاج اكل. فده اللي بيحصل، ان احنا بنجري ورا اي فاليديشن بغض النظر عن الحالة والبني ادم اللي احنا بناخد منه ده. طيب ايه الحل بقى؟ الحل ان انا اكون فاهم ان الشعور مش مرتبط بالفعل. ما ينفعش عشان انا حاسس حاجة اتصرف بناء عليها، محتاجة احس واقبل وافهم وبعدين افكر واتصرف. فالشعور مقبول لكن الفعل قابل للمساءلة. الفاليديشن مش رفاهية، مش دلع، مش ثقافة احنا جايبينها من بره، لا هو موجود من زمان وموجود من ايام الرسول صلى الله عليه وسلم، لما ربنا قال له قد نعلم انه لا يحزنك الذي يقولون فانهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. يعني ربنا اقر على الرسول صلى الله عليه وسلم الحزن وقال له افصل نفسك عنهم، افصل مشاعرك عن اللي هم بيعملوه. ولما برضو الرسول صلى الله عليه وسلم كان مهاجر للطائف، فاترمى بالحجارة وتعرض لأذى وتعرض لاستهزاء قوي جدا، ولما راح يتكلم مع ربنا ما قالوش، ما ادعاش القوة، ما حاولش ينكر اللي هو حسه، لا، قال ربنا أنني أشكو إليك ضعفي وقلة حيلتي وهواني على الناس. هو حاسس باللي هو حاسس بيه دلوقتي،
فهو بيعترف بيه وبيقوله لربنا زي ما هو. فالخوف والضعف والحزن اللي المجتمع خايف منهم ربنا أقرهم وأعطانا الحق إننا نحس بيهم. علشان أبتدي أسدد الاحتياج ده أنا محتاجة أفتكر إن أنا ربنا شايفني، ومش ربنا شايفني بالمفهوم بتاعي إن أنا ربنا بيراقبني، بس إن أنا متشافة من ربنا، أنا معتنى بيا ومسموعة من ربنا. علشان أول ما الوعي ده بيغيب ببتدي أدور على ناس تشوفني وتسمعني، والناس أكتر حاجة مش مضمونة في الدنيا. محتاجة كمان أبني صوت جوايا، صوت رحمة وفاليديشن لنفسي والمشاعري، حتى لو كانت غير مريحة، ومهما كان الموقف اللي أنا بمر بيه بسيط، أنا محتاجة أقول لنفسي إن أنا أوكي، إن أنا حاسة كده، أوكي إن ده موجود، واشوفه فعلا واسميه. كمان احاول احصل على ده بشكل اكثر توازن من خلال علاقة علاجية مثلا او دوائر امنة اقدر اكون نفسي وسطهم. لو الكلام ده لمسك او لمسك فده مش معناه ان انت محتاج تتصلح او تغير حاجة، بس ببساطة محتاج ترحم نفسك اكتر، تحبها اكتر، وتشوفها اكتر. دي كل حاجة النهاردة. لو حد وصل لهنا بشكره جدا.